عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنكملوا فيه على لي بروبريتي دو دروات. درنا في البارتي الاولى الى عندي دو دروات وكيجي واحد اخر باراليل لواحد فيهم غيكون باراليل ا لوطر، ولا الى عندي دو دروات وكيجي واحد الثالث وكيكون بيربونديكولير ا لين في هادو غيكون بيربونديكولير ا لوطر. دابا غناخذ دو دروات بيربونديكولير العكس ديال داكشي اللي درنا قبل. غناخذ دو بوين دونك كندير واحد لاخ هنايا باش كنرسم انا سون يوتيليزي لي كير. دونك غندير هنا واحد لاخ، كندير واحد لاخ هنايا ما كنغيرش الفتحه، كنعاود نحط هنايا وندير هكا وندير هكا. دونك يولي عندي دو بوين باش نرسم لو لا droite بيربونديكولير ا سي دو droite. دونك ها هو donc D1 parallèle perpendiculaire à D2. Donc on a D1 perpendiculaire à D2. غندخل واحد لا تخوازيام دغوات يكون باراليل لواحد فيهم، مثلا يكون باراليل à D2. donc غندير اون دغوات باراليل à D2. اشنو غادي ندير؟ عندي دو بوين ها هما اللي كانوا عندي هنايا. غناخد اون تخوازيام بوين شي بلاصه هنايا، مثلا هنا غنجي نحط هنا، غندير واحد لاخ هنايا، غنعبر هاد لا ديستونس هادي وغنجي نحط هنايا. دونك كيعطيني اون تخوازيام دغوات باراليل دونك دي 3. donc et D2 parallèle à D3. donc يلا دابا الدور ديالكم باش الدور ديالك انت باش تستنتج شنو غادي يكون عندنا. الى عندنا D1 perpendiculaire à D2، D2 parallèle à D3. donc automatiquement غيكون عندنا D2 perpendiculaire à D3. donc D2 perpendiculaire pardon D1 perpendiculaire à D3. donc la propriété شنو غنديرو فيها؟ propriété 3. donc درنا 1 و 2 في البارتي الاولى propriété 3. donc si de droite الاولين خديناهم سي دو دروات sont perpendiculaires alors كل موازي لأحدهما يكون عموديا على الآخر. alors tout parallèle à l'une est perpendiculaire à l'autre et perpendiculaire à l'autre. donc هذه propriété 3. خدينا دو دروات بيربونديكولير، خدينا واحد باراليل لواحد فيهم. دابا غناخد دو دروات بيربونديكولير وغناخد الثالث يكون عمودي على واحد فيهم. دونك غنعاود نتراسي دو دروات بيربونديكولير. دونك ناخد دو بوين وعندي هنا غندير واحد لاخر هنايا، واحد هنا. دونك غنصغر لاخ باش ما نخرجش على السبوره، ماشي مشكل ندير الفتحه كيما بغيت. غندير دابا هادي، يعني خص دائما تعرف تفك راسك. حصلتي مثلا انا درت لاخ هنا والاخر غيجيني خارج السبوره كنبدل الفتحه وكيولي عندي دو بوين. دونك لا droite perpendiculaire هو هذا. D1
D2. Donc on a D1 perpendiculaire à D2. غناخد دابا واحد لدغوات D3 يكون perpendiculaire à D2. Donc غنرسم perpendiculaire à D2. غناخد دو بوان، شي دو بوان اخرين من غير هادو. ناخد دو بوان من D2 ها هما غناخدهم فين ما بغيت. غندير واحد لاخر هنايا وندير واحد اخر لتحت. نجي لهنا عاوتاني وندير هنا وغيعطيني اون droite perpendiculaire à D2. Alors, donc D3 et D3 perpendiculaire à D2. Donc, on a D1 perpendiculaire à D2 et D3 perpendiculaire à D2. Donc automatiquement شنو غيكون عندنا هذا وهذا غيكونوا باراليل، يعني كيكونوا عندي العلاقه بين جوج وانا كنستنتج لا تخوازيام غولاسيون. دونك D3 parallèle à D1. Donc شنو غنديرو في لا propriété 4. Donc si il a dit deux droites, D1 D2 sont perpendiculaires. Si deux droites sont perpendiculaires, alors toute perpendiculaire à l'une, toute perpendiculaire à l'une et parallèle à l'autre. دونك هادو لي 4 غولاسيون اللي درنا في الفيديو الاول، جوج وهنا جوج. كيعطيك الا كان دو بيربونديكولير هاد لي كا ب4 حاول تركز عليهم مزيان اللي غنبقى تلقاهم في لي زيكزارسيس. دونك عندنا دابا 4 كا، جوج في الفيديو الاول وجوج هنايا. انت كيعطيك دو دروات، كيعطيك لا غولاسيون entre une droite et la deuxième droite، la relation entre la deuxième droite et la troisième droite. انت كتستنتج لا غولاسيون بين البروميي و التروازيام بكل بساطه. كيعطيك الاول مع الثاني، الثاني مع الثالث، انت كتستنتج الاول مع الثالث على حسب شنو عندك. هاد لي كاطاكا هادي ركز عليهم مزيان وفهمهم مزيان وغيبقاو لك دائما في الراس وراه غتبقى دائما تحتاجهم. دونك نتمنى لكم الاستفاده ونتمنى انكم كتستافدوا معنا دائما. ما تنسوش بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم وتابونوا معنا في لاشين. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.